انا بغيت واحد السيد وتزوجت به، ما كاين حتى مشكل. ايوا يا اختي مشيت كنوجد، المهم تزوجت بهذا السيد وكنت كنبغيه. انا ما عنديش تجربه في الحياة، قررت انني نخرج من المدرسة على ودو. كملت الباك ديالي ويلا غادي ندخل la fac، تعرفت عليه بناقص ديال المدرسة، عجبني وقنعني ودخل ليا المجاجي. واش غنقول لك على زويزو كي داير، واش من لباس كيلبس، واش من روايح كيدير، واش من وقفه يا وقفه، واش من لبسه يا لبسه، واش من هضره يا هضره. كلا ليا مخي وما بقيتش كنشوف عليه. انا كانت عائلتي معروفة، العائلة ديالي ميسورين تبارك الله، ما خصش عندهم خيرهم وكل شيء، وحنا معروفين حادقين تبارك الله، حطينا على الجرح يطيب. كنت انا الوحيدة وسط 4 ديال الخوت. امي علمتني الحداكه على اصولها، علمتني انني من ندخل للكوزينه نطرفها ونجمطها وما نخلي حتى شي حاجة من مورايا، نخلي غير الحيط وال potager. حادقه وكنحط على الجرح يطيب. جيتيني على ماكله تبارك الله كنحمر الوجه، جيتيني على تاويل انا مولاتو، جيتيني على حلويات تبارك الله ما نخليش فين يهضر بنادم. مشيت ورحت لعند الراجل وتبارك الله الدار هكذا كترعد، خوتو مجوجين بعيالاتهم، كاينين شي خواتاتو بلا جواج، كاينه مومو هي رئيسة الحربة يا اختي وشحال واعرة، ناري ميمتي وكتهضر غير بعينيها، ناري وما كتزقلش، والناس ناعسين وهي ما كتنعش الليل كامل يا اختي. الناس كيباتوا يسبحوا وهي كتبات حاضي، هذاك داز للدوش، هذاك كيهضر تما، هذاك طلع، هذاك هبط، هذيك دخلت للكوزين، اش كديري في الثلاجة، شتك كتقرقبي بزاف يا اختي. حسيت براسي انا بحال جالسة في الحبس، مشكلة هادي. وعلاش ما كراش؟ قال لك انا الوضعية ديالي ما كتسمحش ليا، انا موظف على قد حالي، ما يمكنليش نمشي نكري، خليني مستغل دارنا، ايوا كناكل ونشرب وسط خوتي، مالي انا نمشي نكري ونخلص الماء والضو. صبرت وصرتها بشوكها وقلت مريضنا ما عنده باس. جلست معاهم وكنشوف بعينيا وساكته. السيد في الاول ولفني ولا كيعجبو انني محمرة لوجهه وما كنخلي ما نحط، كنت مهليه في حالتي وكندوش كل نهار والشعر ديما مصاوب وديما كنغسل العوينات يا اختي وكنقاد الحلاوة باش نبان ليكم الحنيكات موردين باش نبان ليه واختي راني عروسه ياك. ايوا هانتي جبتي العين لراسك لاله فاطمة راه ما غيحملوش. هزو معايا ضد عيالات اللواس وهزت معايا ضد العكوزه، خاصة انه ولا كيدخل كيقول لي فاطمة اجي بغيت نهضر معاك، فاطمة هذيك الوصية اللي قلتي لي راه عجبتها عليك. دارت معايا هكا وما بقات كتقبل ليا لا سلام ولا كلام. مشكلة ما خلاتكش يا اختي تفرحتي، بقات كتلعب ليه بدماغه، كتاكل ليه في مخه، اليوم غدا اليوم غدا. مرة كتقول لي المصيفيره، مرة كتقول لي ما كيبستي. ايوا الناس كيغلاطوا انت من جبناك الله يستر يا اختي، ولا العرقوب تيبان ليك مالكي داك الوجه ولا هكاك مكدد. السلامة يا ربي، تقولي ما كتاكليش النعمة، زيني زيني خاطرك باش تفاد عليك الخميره يا اختي، راكي قتلتيها بالسم كي بغيتيها تغلط هاد البنت. كيعطوني الكرفي ويعطوني تماره وطولانطيه وبانديه، كتعطيني الهضرة وكتعطيني السم وتعطيني التماره. ومن يجي ولدها عجبني والله ما بغات تجلس، جاو الناس حطات والله ما بغات تجلس، ما كتحشم ما عندنا ما نديرو ليها، اجي اجي كتبنيتي تاكلي. ايوا يا اختي كتعطيني داك الكلام المسموم وكتعطيني داك ضريب المعنى وتبقى تهضر غير بالتغاميز عليا. ومن يجي ولدها كدير مريضنا ما عنده باش تجلسني تقولي بنيتي وبقى تحبحب عليا. اما انت كي غندير لهادي انا ما عرفت منين نشدها، مرضاتني وليت مين كنعس قلبي كيتزاد ودنيا كيصوتو وفيا الخلعة من ديك التعيطه اللي غتعيط عليا الصباح، فاطمة فيقي العجينة هادي. الله يا ربي السلامة يا ربي، ها هي عيطات، كنحس بحال ملك الموت وقف عليا. السيد ما بقيتش مهتمة براسي، ولا شعري مشنتف وحالتي حاله، ومن كيجي كيلقاني مسرسطه بالتسياق ودايره ديك التزاره ما كنخرجش اختي من الكوزينة، ودارهم مضيافه وديما عندهم عباد الله. ومن كنجي غير كنطيح. بعض المرات بتزارتي ونبدا على الشخير كخ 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 حتى كيطلع ليا النهار. ايوا اختي فاطمة انت شوية ديري الملحة في طعامك، راكي باقا عروسه وكذا، المهم شوية هكا وشوية هكا. اوكي غادي ندير. واش انت الا بغيتي استاذه نهضر معاك نيشان طواليت راه كنشدو عليها النوبة. الله يكون في عوانك الصراحة. ايوا الطواليت كتشدي عليها النوبة، اذا ما وصلكش النوبة باش دوشي اختي غتبقاي ببصلتك بتومتك بعطريتك، ما لا اله الا الله. مشكلة هادي. نهار ما طال وانا في الكوزينة، نهار ما طال وانا كنسيق، كل عشية جايين فوج، هادو جايين يعزي ولد عمة راجلها، هادي جاية تعزي فلوس ما عرفتش شكون كتجيها، هادي جاية تفكر الوفاة ديال باها والذكرى ديال امها ما عرفتش شحال دازت عليها 40 عام. كل عشية انا الملاوي والرغايف والحرشه، وانا النهار وما طال وانا داخله وسط الكوزينة. كيجي السيد وعاجبو راسو موظف ودايما كيخرج مأنق، خصني نعطيه وقته، ما عنديش الوقت حتى لراسي، خصني نمشط شعري، ما عنديش الوقت حتى لشعري، خصني نهتم براسي، والبارفان تنساها انا، ونسيت القراية اللي قريت، ونسيت كاع داكشي اللي تعلمت، وليت جالسة دايرين بيا الرهوط، ما حيرتي لهضره المعنى، ما حيرتي لضرب المعاني، ما حيرتي للعينين اللي دايرين بيا، ما حيرتي لداكشي اللي كيحطوه، كنخاف يوكلوني شي حاجة، وليت دايرة كي موسوسه كي الحمقى. واحد النهار بديت كنكحب، زاد عليا الحال وطلعت عليا السخانه، ومشيت عيطت لدارنا داوني دوزو ليا. شديت الفراش يومين وانا مريضه، مشيت درت واحد التحليله وطلبوا لي شي حاجة نصايبها، غيلقاو عندي السل. الله يجعل ربي ينجيك بنتي، الله يشافيك. جاني السل وعافوني، وملي عرف فيا السل عطاوني بيت في السطح. السل كيعادي، ما تجلسي معايا، ما تباتي في فراشي، ما توسدي، ما تغطاي حدايا، الله يعاونك طلعي الفوق، ها ملايتك، ها وسادتك، ها شراوطك، تيدير الله ما دار، وإلا ما بريتيش يكون خير. ياك هذه هي الدنيا، وما رضيتش نعاودها لوالديا ونقول لهم راهم نفاوني ولاحوني في السطح، ولاو كيطلعوا ليا الماكلة ويحطوها ليا حدا الباب ديال السطح، بيت السطح، وكيهبطوا مسرسبين مع الدروج. وليت دايرة بحال الفرخه جالسة بوحديتي الفوق، لا من يجلس معايا، ولا من يشرب معايا اتاي، ولا من يجمع معايا، ولا من يدوز عليا غير بالضحك يقول لي فلانه اجي جلسي معانا واجي تعاودي معانا. مرة وكنخطف ديك الخطيفه وكنهرب وكنمشي لدارنا، كنجلس مع امي وكنجلس وسط خوتي، كنضحك وكنلعب وساكته ومكمداها في قلبي، ومن يسولوني كنقول لهم لا بس الحمد لله ما كاين حتى مشكل، الوالدة ديالي فيها السكر وكنخاف يزيد عليها الحال، اللهم ساكته. وشنو صبرك بنتي يا فاطمة؟ حيت كنبغيه. هذه هي المشكلة لالياتي، هذه هي المشكلة يا المغربية العزيزة، ملي كتكوني كتبغي الراجل كتصبري على جميع الاهانات من الاهل ديالو، كتصبري على المشاكل مع العجوزة، كتصبري على المشاكل مع اللوسه، كتصبري على كل حاجة، كتشوفي بعينيك وكديري ما شفت، كتسمعي بودنيك وكتقولي ما سمعت، كتشوفي الحاجة وكتمثل قدامك وكتقولي مالك خاطري كتكذب عليا وباغي تفرقني على راجلي. تحية لكل امراة مغربية كتصبر على وليداتها وكتصبر على مولا دارها. السيدة كتبغيه وما قدرتش تخيل راسها انها بعيدة منه وانها غادا تطلق منه تمشي لدارها، كتسنى الله يدير لها تاويل ديال الخير. شنو كنتي كديري؟ كنت دايما كنهز كفوفي للسما وكنقول له يا ربي الا ما انت دير ليا طريق في الضيق، ويلا حقرني العبد انت بابك راه ما كيتسدش، وقف معايا مولانا راه ما عنديش من غيرك، هاد السيد راني كنبغيه وما عندي حيله وما قدرتش نمشي لدارنا ونتفارق معاه واخا نفاولي. كيسول فيا مرة وإلا بغى يتواصل معايا كيعيط ليا بالتليفون تيقول لي راه واحد الصخرة خطيتها لك حدا الباب ديال بيت السطح. كنهز ديك الصخرة وكندخلها، وانا ما بغيتش داكشي اللي جاب ليا، وانا ما بغيتش داك العصير ولا داك ال dessert، انا بغيت وجهك تجلس حدايا، واخا غير دخل وكذب عليا، واخا غير مثل عليا وقول لي راني توحشتك وبغيت نشوفك، ما كايناش. وكتطلع العجوزة كتنشرهم اللي كنطلع عليها كتقول لها ايه حدك تما جلسي يا اختي، لا تجي تنشري لنا المرض ديالك، ما حنا على فالك السلامة يا ربي. ما عمرها قالت لي حتى الله يشافيك. كنسمع الضحك، كنسمع التكركير، وكنسمع الموسيقى. داروا شي عرس؟ لا. داروا شي اسبوع؟ لا. ولات كتجي بنت الجيران اللي امها صاحبه عجوزتي، ولات مدخلاها. نتيتيا منين عندهم، وكيديروا يا لاله العشيات بالرفيسه وبالمضاهص يا لاله، ويجلسوا مجمعين مع راساتهم، واش منك تعارج، واش منك بنادر، واش منك غنى، واش منك شطيح، وانا راني من فيا الفوق وليا الله. مشات ليام وجات ليام، واحد النهار وانا نهبط قلت لها هادشي بزاف عليا. قالت لي شوفي انتي مريضه وشي نهار غادا تموتي وتودعي الله يعاون، وانا ولدي ما شايطش عليا، من دابا راني مقيده له العروسة، هاد الغزالة من بنت هي اللي غادا تجي وتكون مولات الدار ياك، وما عرفتيها عند الجمل ولا عند اللي صايقو. زبقات لي هاد الكلمة وقلتها، وقلت لها انا وكلت امري الله، انا جالسة مع ولدك وانت كتسنيني نموت، انا راه كندير الدواء ديالي وغادا نولي لاباس. شكون قال لك غتولي لاباس؟ على اللي كيجيه السل وكياكل من الصدر ديالو كيولي لاباس؟ علاش لالا؟ والله يا بنتي وقطعتي رحمتك من مولانا الله تعالى بيده، وما عجز عنه الاطباء فالله رب الاطباء، ربي قادر ما بين سبحان بيتها في شان وصبحها في شان، غير هكا يولي الانسان لاباس ما تبقى فيه حتى شي حاجة. قالت لها ولدك، ولدها كان في البيت وخرج، قال لي شوفي انت اصلا مريضه وحنا دايرين فيك خير حتى الدواي، وإلا كتب الله غادي ناخذ هاد الغزالة وما عندي ما ندير لك، ما عجبكش الحال راه دار باك. كملتها في قلبي وسكت ومشيت طلعت وشبعت بكا الليل كامل وانا كندعي فيهم، الليل كامل وانا كنتسنى شنو غادي يوقع لهاد الناس، كيفاش ربي غيبين لي البرهان فيهم اللي ظلموني ونفاوني وانا مريضه، اللي ما خليت ما درت على ودهم وما حشاوهاش ليا، وملي جا المرض طلعوني وسمحوا فيا. بقيت كندعي فيه وتنقول الله ياخذ حقي منك. شنو وقع بنتي فاطمة؟ السيدة قالت لي انا تنفصل لولدي ال costume، غادي يلبس ال costume باش يكون عريس ان شاء الله، وشفتي دابا غادي تطلقي، بغيتي تمشي تطلبي براتك مرحبا، ما بغيتيش ماشي مشكل، ولدي غيمشي يدير دعوه ديال الطلاق. هو كانت جاتو شي خدمة مزيره وما سالاش باش يمشي يدير الدعوة ديال الطلاق. اختنا داخله خارجه محمه معاهم، جالسة معاهم، ضحكه معاهم، معاوده معاهم، والسيد كيوجد ال costume ديالو غادي يقادو. انا ما بغيتش نمشي ندير الدعوة ديال الطلاق، كنشوف الله شنو غيدير ليا، كنقول ربما يتراجع، ربما كذا، كنتفكر الايام الزوينة اللي دوزتها معاه. مهم ربي عطاني السهو ما مشيتش درت الدعوة ديال الطلاق. واحد النهار حتى كنسمع ويكوكا عباد الله عتقوا الروح، الله يا ولدي اويلي شنو وقع؟ السيد اللي مشى كيوجد ال costume، السيد اللي نفاني للسطح، السيد اللي قال لي جاك السلو غتعاديني ما تقربيش ليا، سيري وجدي براسك، اما طلبي انت الطلاق ولا انا اللي غنطلبو، ما بقيتيش صالحه ليا، انا راه كنوجد ال costume باش نجيب مرا جديدة، ما عندي ما ندير بيك. دخل لبيتو نعس، ما فاق، نعس مات، جاتو سكته قلبية ومات. مات وهو كيوجد ال costume، ال costume اللي كان كيوجدو ها هما ولاو كيوجدوا ليه الكفن. السيد اللي كان كيقول لي سيري رفعي دعوه ديال الطلاق وانا ما عندي ما ندير بيك، ها هو مات وبقات ليا ال mandat ديالو، ها هو مات وخلى ليا باش نكون وباش نعيش، باش تعرفوا الا تسد عليك باب الله تعالى ما كيسدش بابو عليك. هاد الناس اللي نفاوني ولاحوني للسطح وانا مريضه، هاد الناس اللي ما وصلتهمش بالعيب وما عمرني ضريتهم وهما ضروني ملي انا محتاجه ليهم ولاحوني بلا حتى شي رحمه ولا شفقة. وجايبه السيدة وكتوجدها وكتوجد ليه ال costume باش غادي تكون به وباش غدير له العرس وباش غتفرح به وتطلقني انا وتصيفطني لدار با. ها هي دابا كتوجد لولدها الكفن وانا بقات ليا ال mandat ديالو لانني باقا على الذمة ديالو وباقا مراتو. سيدنا عمرك ما تشفى الانسان لان ما تعرفش الدنيا باش غادا تدور وشنو تقدر تجيب ليك. راه اللي تشفى يتبلى. هاد السيدة اللي ضحكوا عليها وهي مريضه، هاد السيدة اللي تشفاو فيها، شوف السيد ما مرض ما عرق ما وقع له حتى شي حاجة، نعس مات، كلشي بيد الله تعالى. ودائما نخليو الثقة ديالنا في مولانا كبيرة بزاف وما ناديوش الناس لان الدنيا راها دواره وما تعرف باش تلا بك الايام. خليت لكم الراحة والخير، كنتمنى لكم التوفيق ليكم والعزيز. عزاز عليكم. عواشركم مبروكه، شكرا على المتابعه.